عايز اقول كلمه واحده بس، ان المسيحيين كلهم عارفين دلوقتي مين هم سبب الفتنه الطائفيه. بقالها 5 ايام ما عليهاش فرد امن، ما حصلهاش حاجه ليه؟ احنا كلنا مسيحيين ومسلمين واقفين هنا، مش هنمشي الا لما ناخد حقوقنا من الحاكم الظالم اللي عايز يقطع في بعضينا. انا عايز اقول حاجه صغيره يا اخوانا لو سمحتوا ورايا. الهلال والصليب يريد اسقاط النظام.